تعالوا نضحك ونفرفش شوية وننسى الهم والمشاكل بفيديو ترند خفيف كده في اللذاذة ليلة القبض على لولو. بصراحة كده أنا كنت مريحة من اليوتيوب شوية وواخدة استراحة محارب، وإذ فجأة يظهر قدامي الترند ده قلت لأ ما بدهاش بقى. متابعيني حبايبي وحشوني ومش هدخل عليهم بإيدي فاضية، ويلا نبدأ الفيديو. يا مساء الأنوار، نورتوني وشرفتوني في قناتي. اللهم صل وسلم وبارك على شفيعنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا على النبي كتير يا جماعة. تخيل كده تمشي في الشارع عادي وفجأة تلاقي قرد بيجري وراك، وده مش فيلم، ده اللي حصل فعلا في مدينة السادات بالمنوفية واللي قلب السوشيال ميديا من ساعات. الناس كانت عندها ذعر ومش عارفة تتصرف ازاي. هو احنا لحقنا نخلص من موضوع الكلاب لما يظهر لنا قرد كمان؟ قسما بالله الشرطة والطب البيطري هم اللي شايلين الطين كله. مرة تماسيح مرمية في الزبالة في قلب المهندسين، اتصلوا بالشرطة بسرعة وهاتوا الطب البيطري. ده أسد هرب من مزرعة خاصة. ده كلاب بتهوهو بالليل وبتعض ناس. قرود هربانة من ناس جابتها علشان تتعايق بيها وهم مغيبين ومش عارفين الأمراض اللي ممكن تنقلها. الحقوا اتصلوا بالشرطة والطب البيطري. القرد الصغير اللي هرب في المنوفية وقعد أطباء الطب البيطري ورجال الحماية المدنية يوم كامل يجروا وراه علشان يمسكوه، ده غير ان ممكن يعمل كارثة ويأذي اي حد ماشي في الشارع. المشكلة كمان ان القرد ده هرب من فيلا هناك وهوب دخل مدرسة دولية. وعن حالة الذعر بقى والرعب اللي كانت فيها الناس، وكل ده بسبب واحد غير مسؤول دماغه رايحة منه وجايب القرد ده يتعايق بيه ومعرفش يسيطر عليه. قام هارب منه ووقف على شجر وفضل يتنقل من الشجرة دي للشجرة دي. طبعا عند المدرسة الدولية، وطبعا المنظر كان مرعب والعيال على طول خافت واتصلوا بأمهاتهم، وطبعا الماميز عملوا ثورة على جروب المدرسة واترعبوا على أولادهم واتصلوا بالمدرسة وبالشرطة وكانوا حرفيا بيصوتوا. العيال كمان من خوفهم كانوا بيبلغوا أمهاتهم بكل خطوة القرد بيعملها. ده هرش، ده نطت، ده مش عارفة ايه، وسويت وانهيار ومحدش عارف يسيطر على الموقف. انا عن نفسي لو شفت قرد قدامي انا ممكن يغمى عليا او مش عارفة ممكن يعني اتصرف ازاي او اعمل ايه، ما بالك دول اطفال. وفعلا تم ابلاغ مديرية الطب البيطري بالجيزة اللي امرت فورا بخروج سيارة من المديرية تروح حديقة الحيوان علشان تجيب لجنة من هناك، وفورا أمروا بتجهيز سيارة مخصصة وبنادق للتخدير وباقي المعدات. القرد بقى يسكت ويكفينا شره لحد ما توصل العربية واللجنة والبنادق والرشاشات؟ لا لا ممكن ابدا. جات له حالة هياج وقام ناطط في اقرب شباك قدامه ودخل فيلا تانية قدام المدرسة وهبش البواب من كتفه وعضه للأسف. ساب كل دول وجت في البواب. لا حول ولا قوة الا بالله. الحمد لله انه ما اذاش اي طفل في المدرسة. المهم طبعا فضل البواب يحاصر فيه لحد ما دخل الحمام وقفلوا عليه الباب. كل ده والمامز لسه بتصوت على الجروب والعيال هايصة في المدرسة والدنيا بايظة اخر حاجة، ده ولا افلام هوليود. والحمد لله وصلت اللجنة وخدروه ببندقية التخدير واخدوه لحديقة الحيوان. لكم ان تتخيلوا يوم كامل مطاردات وبهدلة علشان اللي يربي اسد واللي يربي تمساح واللي جايب قرد يتفرج على لعبه. حاجات غريبة. طب نعمل ايه في نفسنا اكتر من كده؟ ده احنا ماشيين بالعلاج، ارحمونا. واللي عايزة اقوله وده رأيي، المفروض كل الحيوانات البرية دي تتصادر من المحلات اللي بتبيعها وتتقفل وتتشمع، وكمان كل اللي يتم ضبط عنده الحيوانات دي تتفرض عليه غرامات مالية كبيرة علشان يحرم. وكلكم وسوق الجمعة داكم تاني، ده المفروض يتنسف من على الأرض. وأي أسواق تانية بتبيع حيوانات زي دي، زي التماسيح والقرود والطيور الجارحة والكلاب وغيره وغيره، المفروض كمان تتقفل. اهو في ثانية كانت هتحصل كارثة كبيرة. الحمد لله ان ربنا ستر وجت على قد كده. محتاجة بقى اسمع رأيكم يا فنزاتي في الكومنتات تحت، تقولولي لو كنت مكان الناس في المنوفية كنتوا هتتصرفوا ازاي؟ وهل المفروض يبقى في قوانين تمنع تربية الحيوانات الخطيرة دي في البيوت؟ وايه المسؤولية لو حصل اذى لأي حد؟
وكده خلاص خلاويص خلص الترند بتاعنا النهاردة. ولو عجبكم الفيديو حطوا اللايك اللي بيرفع الفيديو، ولو لسه اول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس وتدوسوا على علامة الكل علشان يوصل لكم كل جديد بنزله. واللي مش عايز يشترك براحته فايته كتير. ويلا بينا على فزورة الفيديو. بس قبل ما نبدأ الفزورة حابة أشكر كل الناس الجميلة اللي جاوبت على فزورة الفيديو اللي فات. أنا بحبكم قوي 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 وعايزاكم تجاوبوا كتير على الفوازير اللي بنزلها وتتابعوا معايا أول بأول. وفزورتنا الجميلة السهلة البسيطة: أنا بداية النهاية ونهاية الزمان والمكان، أنا بداية النبات ونهاية الإنسان والحيوان، فمن أنا؟ مستنية أشوف إجاباتكم في الكومنتات. باي باي.